الرحيم. أيها المستمعون الكرام، نعموا صباحا ونعموا صباحا. أيها الحضور، نحن طلاب هذه الجامعة خادم الإسلام، ونحن نريد أن ننعقد في جامعتنا الدورة التدريبية الشهرية لتعلم اللغة العربية. ونحن نريد أن ندعو ضيفنا الشيخ شرف عالم القاسمي، هو ماهر وبارع في هذه المجال، وهو ينعقد الدورة التدريبية في مختلف من الأمكنة. وابنه هو أيضا ماهر في هذه المجال، اسمه الشيخ حماد الكريمي الندوي حفظه الله ورعاه. وسيجيء ويتشرف ضيفنا شرف عالم القاسمي، فلذا نحن انتظمنا لهم الطعام والقيامة. وفي جامعتنا طباخ كبير اسمه الحنظلة، وهو يطبخ الطعام باسم، وهو شهير، هذا الطعام شهير في منطقتنا راجستان، اسمه باتيا، وهو يطبخ بلحم مفروم من بقر. إن شاء الله هو يطبخ وهو يبين أمامكم. لا تتكاسلوا، سيجيء ضيف شرف في مدرستنا. نعم. اذهبوا في السوق واشتروا واكتبوا كزبرة، بطاطس والطماطم. نعم. فلفل، زيت. نعم. اسرعوا. اللحم كم كيلو؟ 5 كيلو لحم. نعم. أسرعوا في العمل. نعم. سنرجع قريبا إن شاء الله. أين نذهب أولا؟ إلى اللحم. نعم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. كيف الحال يا أخي؟ أنا على أحسن الحال. كم قسما لك من اللحم؟ عندي 3 أقسام من اللحم. هل عندك لحم البقر؟ نعم. نحن نريد اللحم البقر 1 كيلو. بكم روبية؟ 50 روبية في كيلو. يا أخي ما أغلى هذا اللحم، 50 روبية. هل أنت لا تعرف أن لحم البقر ممنوع في الهند، ليس بجائز؟ وكيف أنت؟ لا بأس لا بأس لا بأس يا أخي، نفي السمع. هي نذهب إلى محل الخزرة. خذوا بطاطس، خذوا بصل، خذوا فلفل. يا سيدي. نعم يا أخي، نعم. تعال هناك كل شيء من الخضروات موجود. خذ. التاسع. نعم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف أنتم؟ نعم طيب الحمد لله. ماذا تريدون؟ نحن نريد الخضروات التازجة، البطاطس. نعم، موجود في دكاني. الكزبرة، التوابل، الكزبرة والفلفل الأخضر. نعم، كل شيء موجود. نعم. هذا فائدة. لا، كيف؟ قد اشتريت متى اشتريت؟ من محل كبير صباحا مبكرا. لا، بل هو طازج. قبل أسبوع اشتريتها. لا، صباحا مبكرا اشتريته. نعم لا بأس. يأتي. بكم كيلو تريدون؟ نعم 1 كيلو. نعم. كم سعره؟ نعم 500. لا هذا غالية يعني. كيف؟ بل أنتم لا تجدون أرخص من ذلك في غير دكان. ألا تنزل؟ لا، بل أنتم لا تجدون أرخص من ذلك. أنزل قليلا أنزل. نعم، أنتم إخواني، فلذا خصم لكم. أعطيني 400. شكرا. نعم، إلى اللقاء. السلام عليكم. والتوابل الكزبرة ل10 روبيات. نعم. والزيت 1 كيلو. نعم 1 كيلو. هي نظر. هذا مقدار. هي يا أخي العزيز، إن شاء الله يتشرف ضيفنا شرف عالم القاسمي في وقت قليل. هذا بطاطس. نعم. وهذا وقريب من بلدنا، ووصل إلى النجر. أين سائري؟
نعم الطعام جاهز. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أين يا سيدي؟ كيف أنت؟ أنا أستريح في البيت. ويتفضل ضيفنا شرف شفاء القاسمي. أجيبه بسرعة. عجل عجل. نعم نعم نعم. أهلا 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 يا مرحبا ضيفنا، أهلا لك بالقلب مكانا، أهلا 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 يا مرحبا. لك تعامل جيد. كل يا شيخ كل. يا عجل عجل يا رباح. بطاطس واللبن أيضا. الماء. إن شاء الله بعد الطعام هو يرشدنا كيف نحن نعقد الدورة التدريبية في جامعتنا بكل من السهولة. يا شيخ أرجو منكم أن تلقي أمامنا كلمات وجيزة كيف نحن نعقد الدورة التدريبية الثامنة في منطقتنا تكيزدر. ما شاء الله. كما أنتم تعلمون نحن ما زلنا ننفذ مثل هذه الدورة منذ 7 سنوات في مدارس مختلفة، وأنا أنصح لكم أن تنفذوا مثل هذه الدورة في مدارسكم، وترغبوا مديركم أن ينفذ في مدارسكم. يا زملائي، هذه الدورة